الوالد كيرضى ب 7 الفوق و14 الفوق، فهمتي؟ كنت كناكل العصا، ماشي بالعكس. انا دابا زعما الوالد ديالي بعد ما فهم الحياة وعاش هاد الازمنة هادي وكبر، تيقول لي اسمح لي يا ولدي ما كنتش عارف، كنت كنضرب. لحقيتاش دابا فهمتي ما جاتش تضرب ولدك، على لحقيتاش كتولي كتصنع منه واحد ال profil بغا يقرا يكرد. وبعض المرات كتلقى ان الانسان ولا تينقل، وانا ما نقلت. نقلتي؟ نقلت باش، لان خصني نجيب 16، خصني باش ما ناكلش العصا. اخر العام كتسناني العصا، خاصني باي طريقه خصني نفوت 14. كون قال لي شوف ولدي سير فهم وقرا باش توعى وجيب داك الشيء علاش قديتي، والله حتى نمشي مزيان. ولكن راه هادشي دابا اللي تنقولوا راه تيعيشوه بزاف ديال الناس. كنت كنحفظ كندوز الامتحان ما كتعقل على والو. شتي الا جا قال لي هذاك الامتحان تسرقوا لي الوراق اجي نعاودوه، والله ما نعرف. الوالدين ما خاصش يكونوا كيضغطوا بزاف. قلت لك قرا داكشي علاش قديتي تفهمو سير جاوب، غتمشي مرتاح. فهمتي؟ ماشي تتقرا وتتحفظ وكتجيب معاك نقلتك حتى.